دابا نلونسي الكالكول ديالي عادي، نشوف ياك ما عندي شي ايرور، سواء نكليكي على كالكولي سواء نجي لتيب دو كالكول وكنكالكولي هنا نورمال. هادو جاوني من سي بي اس غنسيبريميهم، مازال انا ما بنديرش الكالكول سيسميك، بندير الكالكول مودال. دونك هذا اي كالكول ستاتيك عادي، نشوف ياك ما عندي شي ايرور، غندير كالكولي هنا. دونك هنا كنزيد شويه لا رام في البيسي، كندير تخي هول. دونك هنا شحال عطاني من ايرور؟ زيرو. افيرتيسمون زيرو. افيرتيسمون على ليميت راه اكسيبتابل، مي ليغور راه ني با اكسيبتابل. دونك هنا اون فوا عطاني هنا اكتويل، سيتادير راه عندي لي ريزولطا اكتويل. دونك دابا سي بون نقدر ندوز للكالكول ديناميك ملي عندي ستاتيك مزيان. دونك شنو هما لي زيتاب اللي بقاو جينيراسيون ديال لي كومبينيزون، جينيراسيون ديال الكالكول مودال وجينيراسيون ديال الكالكول سيسميك. لي كومبينيزون ما نديرهمش دابا، خلي حتى نبين ندير الفيراياج ديال لي زيليمون، حتى ندير الكالكول مودال يكون سي بون، وندير الكالكول سيسميك نفيريفي لي ديبلاسمون دو لا ستركتور. عاد ديك الساعه لي كومبينيزون نقدر نديرهم دابا ولكن ما محتاجهمش. دونك غادي نجي هنا، اول حاجه ملي نبغي نلونسي الكالكول مودال كنديكلاري لي ماس. دونك عندي هنا ديجا ديكلاري، غادي نسبريميهم باش نعاودو. دونك هنا دونك فوالا عقدتو على الطابلو دي ماس اللي فيه بسي فاكتور داكومبانيمون دي شارج، كتكون عندها بسي ايكال 0.2 بالنسبه للباتيمون ايزاج دابيتاسيون ولا كوميرسيال، كاينه في الاف بي اس. دونك هنا كنديزاكتيفي سيزم زد، ما عنديش لا ديريكسيون زد هنا، ما كنيتيديهاش. 5% ولا 3%؟ طابلو دو ماس لي كومبينيزون ديال طابلو دو ماس في الاول. دونك عندي البوت بروبر كنديكلاري ب 1، غادي نديرو بوحدو، عندي كوفيسيون 1 ولا شارج كي هي اللي كاينه في الطابلو تما. شحال في شي واحد يعطيني البريزونطاسيون ديال هاد الطابلو هذا، عقلتو عليه؟ Le calcul modal, les masses à prendre en compte dans le calcul sont celles correspondant à la totalité des charges permanentes et à une fraction psi des charges d'exploitation. Donc, psi dépend de la nature des projets. Il y a une bibliothèque qui a 1, une habitation qui a 0,2. Donc, on suppose qu'on va 0,3 ou 0,4. شنو الانفلونس ديال بسي في الكالكول؟ شنو الانفلونس؟ شنو كدير بسي لا ماس ديال الستركتور كامله؟ شنو هي؟ كتصغر كي ولكن اش غتصغر في لا توتاليتي باش تصغر. مثلا في ميم بروجي واحد جا خدا بسي ايكال 1 واحد خدا بسي ايكال 0.2، ميم دوني ميم بروجي. شنو الفرق بين هذا وهذا؟ شنو يصير دي نوت؟ هذا لا ماس ديالو كي غتكون بارابور ام 1 مع ام 2 وكبير، دونك ام 1 غتكون كبيره سو كي في فريكونس فريكونس 2. شكون اللي غتلقى لي ديبلاسمون ديالو كبار، لي ديبلاسمون سيستيم اللي عندهم لا ماس اللي عندهم لا ماس صغيره ويكون عندهم ديبلاسمون ديالو كبير. سيزن دابا ناخذ سيزن ابليكيو على هونغار ميدالي ونابليكيو على هونغار كومبيتون ارم، شنو هي ديبلاس بزاف؟ حيت ديبلاسمون علاش كيتسلل لا ماس ديال الستركتور، حيت السيزم هو كيبوجي لك الصوت، كيبوجيش لك الستركتور. شكون كيبوجي لك الستركتور؟ هو لا ماس ديالو.
الا ما كانتش لا ماس عندي هنا بوطو كونسا ما هز حتى شي ماس هنايا وعندي بوطو هز واحد لا ماس كبيره شكون اللي غيبقى يديبلاصا بزاف الماس كبير هذا دونك هاد بسي عندها واحد الانفلونس ديالها كبير على سميتو على الكالكول ما يكونش عندي بروجي عادي ونمشي ناخذ بسي كالا خاصك تاخذ داكشي اللي عندك باش ما تديرش سور ديمونسيونمون ستركتور ديالك دونك هنا غادي ناخذ باغ اكزومبل 04 دونك راني ديكلاريت لي ماس ديالي وما نساش نديزاكتيفي سي اس زد هاد الكومبوزون ديال زد ديال سي اس 100 كنكون اوبليجي نخدم بها لو كاو عندي دي بورتافو كبار خارجين عندي دي كونسول خارجين كبار وعندي دي بوتر اللي هازين دي بوطو ولا هازين دي شارج بونكتيوال تما كنيتيدي الكومبورتمون فيرتيكال دو سيزم دونك هنا كندير نوفو فوالا مودال دونك هنا داكشي اللي شفنا في السي دي اس هنا نومبر ديليمون 10 هنا توليرونس وهنا نومبر ديتيراسيون هادو ما كنوصلهمش هادو توجور كنخليهم هنا كنخدم ماتريس كويرونت هاد ماتريس دوريجي هاد لي طابل داك سميتو ماتريس دو ماس باش كناخذ ماتريس ديال لي ماس باش كناخذو جلوبال ماتريس جلوبال هي لا ميثود كويرونت ماتريس كويرونت ولا خديت كونسونطري افيك روتاسيون كناخذ لا ماتريس كناخذ لا بارتي الفوقانيه ديالها ولا خديت كونسونطراسيون سون روتاسيون كناخذ دياغونال انفيريور كنخدم في دياغونال انفيريور هنا تعطي الزيروات هادشي اللي باغي تعرفو كتدخل الاد اللي بيشوف التيوري ديال اللوجيسيال يدخل الاد غيعطيه لا ديفيرونس اونتر لي 3 ماتريس المهم حنا ليسونسيال كنخدمو بكويرونت حتى ما كاينش يدوز لينا طابلو داناليز مودال داك اللي شفنا قبيله كندوزو لهاد لي دو هذه هي لا بلو جينيرال هي لا ميثود كويرونت هنا لامورتيسمون قلنا 0.5 غادي نرجع عندي 0.05 هنا توجور كندير هاد الفيريفيكاسيون دو ستورمز هاد الفيريفيكاسيون الا دخلتو للاد غتلقاو فيها بلا راه كيدير فيريفيكاسيون باش كيرجع يشوف فيك ما نسى شي مود ما دخلوش في الكالكول ولا ما تجينيراش هاد نيغليجي لا دونسيتي هي لو بوا بروبر إلا عقلتو قبيله فاش ديكلاريت لي ماس ديكلاريت لو بوا بروبر مع البيرمانونت دونك تنقول له نيغليجي لا دونسيتي باش ما يعاودش يديكلاري اون دوزيام فوا دونك نرجع لي ماس ها هو البوا بروبر هو 1 البوا بروبر هو 1 ديكلاريتو إلا ديكلاريتو كنكون اوبليجي نقول له نيغليجي إلا ما قلتش له نيغليجي غيديكلاري اون دوزيام فوا هادشي كامل غتلقاوه في اد ديال اللوجيسيال دونك اوكي غندير اونغيستري غنلونسي الكالكول Donc une fois عطاني هنايا résultat actuel c'est-à-dire il a fini le calcul. نديرو حتى ندخلو دابا الاشاره اكسبلوراسيون ديالنا واش هنا كنعاودو غير نديكلاريوهم هما راه داخلين معرفتش علاش اللغه اللي شفتي يخدموا في الحقيقه رومانيشن علاش ما يخدمش السي دي اس وهذه يدوز سا ديبون كل واحد اشنو كيعرف كاين اللي ما بقاش عنده لا كاباسيتي انه يتعلم لوطخ لوجيسيال هو كيعرف يخدم بروبو ميلينيوم ولا روبو ما بقاش عنده ديك الرغبه انه يمشي يتعلم السي دي اس شنو الفرق بين ميلينيوم ولا روبو
وهذاك الفيرسيون القديمه ديال الروبو تيقولوا كتوبتيميزي الفيراياج كتوبتيميزي بزاف شوز. كاين اللي مازال كيخدم بيه. فوالا كاين اللي مازال كيخدم بهاد لي ماتريس اللي كنا نشوفوا لي ماتريس دو ماس دو ريجيديتي لي زيكواسيون ديفيرونسيال بيدو. دونك هنا اون فوا عطاني ريزولتا اكطويال سيتادير الريزولتا دو لاناليز مودال راه نقدر نشوفهم دابا. دونك غنمشي للريزولتا افونسي مود بروبر باش نشوف الطابلو مودال. دونك هنا جو شوازي مودال، هذا هو الطابلو مودال ديالي، هذا هو اللي شفنا قبيله في سي بي اس. دونك روبو هنا في هاد لي دو كيعطيني هنا الكيمول وهنا كيعطيني لي ماس بوغ شاك مود. دونك اش عطاني في المود الاول 0 هنا 80 0 هنا عطاني الغاتخاباج ديال 30. الا جيت شفت لي ماس كيمولي اش عاد نلقى هنا 50 0 50 80 84 81. ما كاين بزاف. توجور لا فريكونس راه عندي ستركتور سوبل، لا فريكونس ديالها صغيره. الكونفيرجونس اش من مود عندي هنا المود 5. دونك باش هاد 51 نكبر اش خصني ندير؟ نمثل البوطو. دونك نجي لشي بوطو الديريكسيون ديالو سويفون ايكغيك فوالا. دونك غادي ندير هنايا كوم سا هاد الماياج اللي موفيني باش ما يبقاش مصدعني كنديزاكتيفي كوم سا. نرجع هنا هادي صا دونك غنجي لشي بوطو هنا دونك هذا شحال فيه 45 50. نجي لهاد لي دو باغ اكزومبل هذا وهذا وهذا غادي ندورهم. دونك هنا اونغل غاما ما كيانفلونسيش على لي باش ملي كدور. لا ما انفلونسي والو. يس دونك عندي هنا دونك غادي دور 90 درجة شي في الصوص عاودي وغادي تطلع حتى من راسك بجوج. فوالا عاوتاني هذا كان سويفون اي. غادي غنقلبو دابا سويفون ايكغيك اللي درت كيف كسوا لونغ اللي نقول لك اذا درتي شي بوطو خصك تخلي لي بوطو كاملين فوق منه حتى للراس باش يكون واحد سميتو باش يكون عندك كيفاش دير تقلب واحد من تسول للفوق كيفاش تكون حاط بوطو في الريتشوسي هكذا 20 سور 40 وطلع للريتشوسي وتقلب ما غاديش تجيك حتى لوجيكمون راه لي با فوزابل. سير تخرج لي زاتوند من الاخر خصهم يخرجوا. وفين غدير لي زاتونت ديال الاخر؟ ما يمكنش الا كان بالعكس خص يمشي بنفس لاسونس ديالو. إذا تكون ديال بيض غير البوطو وطلعهم. ماشي بحال سي بي اس. خصك تقطع شاكيطاج. شاكيطاج هذا دابا نزيدو فيها البوكسون صحاب الله فوقنا. هذا قلبتو دونك غنمشي للوطخ ايطاج. كيديروا بارابور السونتر دو ماس ديال البوطو. السونتر ديال البوطو
انا ما خصناش بلانات في السونتر ديالو. ما سمعتكش الشيخ. دابا في الكونفراج خصنا داكشي اللي في الكفراج خصو يكون دابا البوطو بحال هكذا. الا كان بحال هكذا هو تيبقى لاكس ديالو الروب. لاكس ديالو. ولكن في الكونفراج راه شادنا هذا الكومان ديال هذا الحال. راه داك شفناه في الاول فاش بدينا في السي بي اس قلنا كان البوطو كان اكسيو. البوطو كانت كيكون ديزاكسي ولكن انا باش نموديليزي ضروري ناكسي سينو غيعطي البروبليم ديال لينا. هادشي راه مع الوقت كيجي ملي كتبقى تبدل لي ديريكسيون ديال البوطو وتزيد لي فوال هادشي كامل كيجي. تخدم دو ستركتور ولا 3 ستركتور غتولي عارف شنو تبدل هذه عارف الانفلونس ديالها على الريزولتا. دونك هنا راه مازال كالكول اون كور مازال ما عرفيش ليا لي ريزولتا. دونك هنا عطاني اكتويل غنمشي للريزولتا افونسي مود بروبر اشنو درت هنا. دونك شحال ولات عندي هنا؟ دونك شحال كان عندي قبيله؟ دونك نجي لهنا. دونك هنا ولات عندي 56. هنا شحال ولات عندي؟ دونك غادي كيتقاربوا. دونك نقدر اونكور ميو نمشي لشي بوطون نبدلو لا ديريكسيون ديالو. فوالا المهم هذا هو لاسيوس ديالو. نخليهم نمشي نبدل شي واحد اخر. وكما ننساش داكشي نشوف واش بوسيبل نبدلو في البلون كوفراج ولا لا. توجور عندي بلون ارشي بلون كوفراج عاد الموديل ديالي في الروبو نشوف داكشي واش فوزابل بعدا ولا لا. ماشي ندير موديل في الروبو فوالا راه كونفيرج وفي لاغياليتي انا نعطيهم بلون اخر. داكشي اللي عندي في البلون كوفراج غنمشي نجربو الا سا مارش اوكي سا مارش با عاد نرجع نبدا نبدل. بحال دابا انا جيت وبدلت لا ديريكسيون ديال هذا البوطو في الروبو وكيما ما بدلتهمش في البلون كوفراج اللي عاد نعطي لونتروسيون نشوف بعدا واش فوزابل بعدا نبدل. عندك هنا بوطو ها هو في هذه لا ديريكسيون. عندك هنا كلوازون بوطو هنا فيه 25 على 50. ما عندكش كلوازون هكذا واش تقدر هذا البوطو تقلبو؟ لا ما عقلش لك لاشي ديك تولي عندك هنايا خارج عندك هنا بوطو خاصو شي فوجه. وهذا البوطو هذا راه ما تقدرش تقلبو. اللي تقدر دير هو تقدر تخرج هنا تولي عندك 30 على 45 ولا شي حاجه. تقدر تمشي لي بوطو اللي في الكوان اللي كيكون عندك كلوازون مع كلوازون بيربونديكولير تقدر تقلب تما. هادشي كنقول لك انا واش فوزابل ولا با فوزابل. دونك دابا هاد الطابلو ديال لاناليز مودال نمشي نشوفوه. دوك لي مود اللي شفنا قبيله في السي بي اس غادي ندير ريزولتا دياغرام دي بار. دونك غنجي لديفورمي هنا نعطي اشيل 01 نجي هنا غادي نكليكي على مودال مود 1 شنو عطانا في اكس 56. دونك غادي نشوف هنايا واش فريمون كديبلاصا ستركتور في اكس في المود 1. دونك فين هو اكس؟ دونك ها هي il se déplace. داك شويه التورسيون فين هو؟ فين كيبان لكم؟ ها هو فين كيبان ها هو هاد الشويه هذا اللي ديبلاصا سويفون ايكغيك هو داك شويه التورسيون. نورمالمون كون كان ستركتور ايديال هادشي ما يخرجش هنا سويفون ايكغيك وغتبان لنا ستركتور داكشي باش ديبلاصات هنا هو باش ديبلاصات هنا.
هو نشوفوا هنا ديبلاصات بزاف وهنا ما ديبلاصاتش بزاف. الا تفيريفي عاد تلقى هنايا هاد لاكس، تلقى لا ريجيديتي ديال هاد لاكس عاد تلقاها كبر من ديال هاد لاكس. سي كوم إلا عندي هنا دي فوال وهنا عندي دي طول، دونك هنا هذا ديبلاصا اكثر من هاد لاكس، ستادير هذا اللي با ريجيد بحال هاد لاكس. شوف مود 2 دونك اشنو بان لكم على مود 2؟ ما ديبلاصات ما كاينش دوكس. دونك بور إيكغيك مزيان واحد شويه هنا كيبان شوف ماشي اخرى هذيك. مي هذا دابا كنقولوا ديبلاسمون، ها هو داك شويه اللي خارج هنا في الدورسيون. دونك هذا لابد نشوف لنا لي شين باش يكبر 0 9. دونك هنا كندير لانيماسيون. ممكن تاخذ شويه الوقت. دونك هنا كنشوف ستركتشر عند ديك البلاصه دونك هذا المود 2. نشوف مود 3. مالوغوزمون دوك لي كولور ما كيبانوش لكم. دونك هنا لا تبدا تبان فوالا. دونك علاش كدور هذا السونتر دو ماس، السونتر دو تورسيون اللي كاين هنا، السونتر دو تورسيون عندي وسونتر دو ماس راهم قراب. باغ اكزومبل عندي شي كاج ديال عندي هنا شي كاج بالفوال هنا، غتبان لكم كدور على هذا السونتر هنا فين كاين الكاج. شنو دابا ندوزو للكالكول سيسميك ولا تجربوا الكالكول مودال عندكم هنا؟ لا كمل السيسميك. داكشي نديرو.